النهارده هنجرب ويمبي. بقالي اكتر من ساعه تقريبا مش عارف اصور ايه، مقارنه ولا اجيب اكل ولا نعمل ريفيو. بعد ساعه انا جعت فدورت على اقرب مطعم ليا، لقيت ان ويمبي كان فاتح جنبي من سنه تقريبا. على اختلاف الاراء عليه، ان في ناس بتقول ان هو حلو وان هو ويمبي بتاع الثمانينات والتسعينات، وفي ناس بتقول لا مش جامد. طلبت كده ايه معظم الحاجات اللي عندهم، هو المنيو عندهم مش كبير قوي عشان نعرف هل ويمبي جامد فعلا زي بتاع التسعينات ولا لا. خلينا كده نعمل لايك للفيديو، يعني زقوا معانا الدنيا شويه، وخلينا نبدا سندوتشات النهارده. باك لذيذ. انا رحت بصراحه جبته من الفرع عشان هو جنبي. انت لو بتطلب دليفري او حتى في الدرايف ثرو مش تفهم اي حاجه بجد. انا اصلا كنت واقف قدام الراجل مش فاهم اي حاجه، يعني عمال يقول لي زود كذا عشان الرغيف صغير، فزود عشان الرغيف يبقى كبير، بعد كده زود عشان مش عارف ايه، وحط جنيه. لا دي الاسعار دي القديمه، حط 2 جنيه عشان تخلي الفرايز كرينكل. مناديل، شكل التغليف بتاعهم. المفروض ان اسماء السندوتشات مكتوبه هنا، بس كالعاده يعني معظم المطاعم ما بتقولكش ده سندوتش ايه. ده اول سندوتش اسمه ويمبي بي، تمام. ده تعتبر حاجه كلاسيك شويه عندهم، شكله كده ده ويمبي بي. اوكي، اللخبطه هتحصل لك في ايه؟ في حجم العيش. هم عندهم حجم عيش اصغر من كده، وهو ده السعر اللي حاطينه في المنيو. لكن لو جبت الحجم ده اللي هو الحجم العادي يعني، بالمناسبه السندوتش هيبقى ب 67 جنيه، خاص طماطم خيار مخلل وقطعه البرجر برجر سماش. وزودت 10 جنيه وخدت بطاطس وبيبسي. بتزود 3 جنيه عشان تخلي البطاطس بتاعتك كرينكل مش البطاطس العاديه. فالبطاطس دي المفروض ان هم مميزين بيها، بسم الله. حلوه، طعمها حلو، ما فيهاش غير ملح. ده ملاحظتي حاجه واحده بس، ان البطاطس فيها كتير قوي من البطاطس المكسره دي، مش كلها صوابع. وليه طعم قريب قوي من ماك. حتى طعم اللحمه اللي موجود تحس ان هو فيه صويا كتير، لونه فاتح زي البرجر بتاع ماك وبرجر كينج والحاجات الفاست فود. ده تاني ساندوتش اسمه بيكن بي. وانا عاجبني تكوين السندوتشات، ان هو يعني شبه قوي السندوتش اللي في الصوره، تحسه كبير كده وشكل الخاص فعلا نفس الخاص اللي متصور في الصور. ده تكوينه هو تقريبا نفس القديم، بس محطوط عليه شريحه بيكن ومحطوط عليه صوص باربيكيو. قطع الطماطم هنا كبيره، انا ماليش في الباربيكيو قوي، ودي ملحوظه برضو على ويمبي، ان هو مش كاتب تكوين السندوتشات لا عنده في المحل ولا على الصفحه. البيكن مديله طعم احلى شويه من اللي قبليه، بس شريحه اللحمه ما زالت طعمها في صويا، في لونها ابيض، في حاجه كده موديها ناحيه الفاست فود، مش احساس اللحمه البرجر. طعم البيكن هو اللي طافي شويه. في سندوتشات الفراخ بقى، ده اول واحد اسمه تشيزي تشيكي فيليه، برضه تكوينه كلاسيك قوي، خاص في زي مايونيز هنا، ومش خاص هو كابوتشا عشان انا عارف الناس اللي هتتريق. وقطعه الفيليه وجبنه غير مخلل. قطعه الفيليه تحسها كريسبي كده، المفروض يبقى فيه صوص تحت خالص في قعر السندوتش بس مش موجود. الساندوتش ده ب 52 جنيه، وزودت 10 جنيه عشان يبقى حجم العيش اكبر. بصراحه الفراخ هنا طعمها احلى، تتبيلتها حلوه جدا، بس تحسها ايه، فيها لمسه فلفل كده، وفراخ بيضه من جوه. هي بس عشان مجمده فبتحس برضو بان هي شاربه ميه جواها شويه، مش عارف ليه حاسس ان الفراخ طعمها احلى من اللحمه. هو شبه برضو ساندوتش الفيليه بتاع هارديز شويه. ده اخر ساندوتش معانا النهارده، باربيكيو بيكن تشيكي. الساندوتش ده ب 62 جنيه، وانا برضو زودت 10 جنيه عشان اخد الحجم ده، تمام، لان انتوا مش متخيلين الحجم التاني قد ايه، يعني ده حرفيا عباره عن دايره كده صغيره. ده تكوينه معقد شويه، يعني المفروض ان هو فيه باربيكيو صوص، باربيكيو كتير، اونيون رينج، حاطط 2 اونيون رينج وبيكن، ونفس شريحه الفراخ اللي قبل كده. هو ساندوتش ضخم شويه، اوكي. هو حلو بس انا اصلا مش جايبه لنفسي، يعني عشان موضوع الباربيكيو كده مغطي قوي على الطعم، وطعم الفراخ مش باين قوي زي السندوتش الاولاني. تتبيله الفراخ في السندوتش الاولاني كانت باينه كده، موضوع الفلفل كان باين. بس هو اوفر، لو انت بتحب الغواصه وتاكل سندوتش كده يدبك ويشبعك وينيمك عشان موضوع البصل ده، فده هيعجبك. ويمبي باختصار، السندوتشات بصراحه طعمها حلو معقول، تكوينها ما فيهوش لعب كتير، وانا بحب حاجه زي كده، ما بحبش اللي هو ايه، خد كل حاجه على كله فتلاقي طعم انت مش فاهمه. عجبني في ويمبي ان الحاجه فريش، خصوصا الخضار، الطماطم والخس والعيش، بس طعم الحاجه نفسه، طعم اللحمه نفسه مش اجمد حاجه، وطعم الفراخ نفسه حلو بس برضه مش اجمد حاجه. بمعنى ادق، تبقى عارف انك رايح تاكل فاست فود. الاسعار محدش كلمني فيها، زي ما قلت هم بس عندهم لخبطه في انك تبقى عميل قديم عندهم وانت رايح تطلب، فبتبقى عارف هتطلب ايه. لو انت لسه جديد هتتسوح، لا انت عارف اسعار ولا مكتوب ان ده سايز غير ده، ولا انك هتزود كام اصلا عشان تاخد كومبو وكام عشان تاخد كرينكل، لان كانت مكتوبه وقال احنا غيرنا السعر، مع ان هي بتسمع يعني، دي شاشه كانت وراه. ففي شويه لخبطه اداريه. فلو اي حد كان جرب ويمبي الفتره الاخيره، يا ريت تشاركنا تحت في الكومنتات. ما تنساش لو حبيت تشتري حاجه من على نون، دخل البروم كودز دي تاخد خصم توصيل مجاني لحد باب بيتك. شكرا جدا ليكم، سلام.